خويا توضرات ليه la carte nationale، مشى déclarer، قالوا ليه بلا ما déclarer غتعاودها من جديد، يعني بلا ما تسناو هذه غتعاود من جديد. جمع الوثائق ديالو، مشى دفع، ما داش عليها بزاف وهي تخرج la carte. هو 4 سنين وهي عنده، محملها معاه، يعني لا محتاجها لا سولو شي حد عليها ولا هادي عادي. واحد النهار هو جالس في الدرب وهما يجيو رجال الامن، قالوا له يلاه معانا. فين؟ الكوميساريه. اش كاين؟ حتى تمشي لتما وعاد نقولوا لك. قال لهم والله ما محرك من هنا حتى تقولوا لي، لانه هو عارف واحد فيهم. قالوا ليه عندك شيكات مزورين. اخويا قال لهم شيكات؟ قالوا ليه شيكات. بقى كيضحك، بقى كيضحك كيضحك كيضحك، قال لهم يلاه نمشيو. مشى للكوميساريه، جبدوا ليه الشيكات. يوم ما كيشوف لك غير 15 مليون، 30، 60، 70، 100 بسميتو، داكشي مقاد. بقوت اللي شاف هو داكشي بقى كيضحك، يعني جاتو يعني بقى كيضحك، بدا كيضحك، جاتو هستيريا، بقى كيضحك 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 حتى اغمي عليه. واحد الوقت فتح عينيه كيلقى راسو في المستشفى في ال couloir، ما عرف شنو كاين، فمو ناشف عليه، بقى كيقول بغى الماء، هو ما عرفش فين كاين ديك الساعه. بقى كيقول بغى الماء بغى الماء. واحد sécurité كانت تما بقى فيه، مشى كيجري، دار هكذا هكذا، بانت له واحد القرعة ديال سيدي علي. انا ما بغيتش ندير اشهار ولا ما دايرش الاشهار، المهم بانت له ديك القرعة عامره، عطاها ليه خويا. بقوة داك ال choc اللي فيه وفمو ناشف، نزل على ديك القرعة كاملة تقريبا. بقى كيشرب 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 كيشرب. واحد الوقت خويا بدا حاشاكم كيرد الدم. كيفاش كيرد الدم؟ منين جاو عاد ديك الساعة كانت الامكانية ان الاطباء عاد جاو، كانوا الوقت كامل ما كاينينش. جاو كيجريو، مالو؟ القرعة فيها جافيل. دخلوه، عاد بداو يعني كيحيدوا له داك التسمم، المعدة ديالو غسلوها الى اخره. خرجوه. ملي خرجوه رجعوه الامن اللي كانوا معاه، راه كانوا معاه الامن، يعني راه حاضيينو، هو راه غير حيت اغمي عليه داوه المستشفى يعني وعاود يرجعوه. المهم داوه رجعوه. داك الليلة خلاوه تما بات في الكوميساريه، زعما باش ياخذ انفاسو نقولوا، حتى الغد اللي عاد بداو معاه عاوتاني الاستنطاق. وكيل الملك واحد فيهم، هو ما خلا فيه داك وكيل الملك ما نسى، يا الشفار يا النصاب يا هادشي، باقي ما عارف والو، هادشي يلاه من الاول زعما راه هذا استنطاق. المهم بقى معاهم، وفي ديك الايام واحد النهار داوه عاوتاني يعني داوه المحكمه. وكيل الملك قابلوه مع واحد السيده، وهذيك السيدة عندها agence ديال الباتريات مدينة مكناس. قالوا ليه واش كتعرف هاد السيدة اللي تقابل معاها؟ قال لهم عمرو ما شافها. قالوا لها هي واش كتعرفيه؟ قالت له عمرو ما شفته. هو يقول لها وكيل الملك كيفاش عمرك ما شفتيه وهذا هو اللي درتي به شكايه؟ قالت ليه لا. قال لها وهذا هو الاسم؟ قالت لي انا عمري ما شفت هذا، هذا ماشي هو، انا السيد اللي كنعرف الاسم ديالو ماشي هو هذا. واخويا ملي سمع داك الشيء بقوة الفرحة شكر الله، نزل وسجد وناض مشى، قال لك يجري عندها يبوس لها راسها ويقول له وكيل الملك حبس، رجع للور ولا غندير لك شكاية انك تتحرش بها. قال لي خويا بقوة الفرحة غير دير شكاية كنتحرش بها. المهم اشنو وقع؟ رجعوا خويا، راه ما عطاوش صراحه، رجعوا الكوميساريه، السيدة مشات بحالها. المهم بقاو كيقلبوا وكيشوفوا كيديروا التحريات ديالهم. واحد الوقت هما يلقاو، بعدا قبل ما نقول لكم هادشي كامل، خويا راجل مسكين عمرو ما تعامل مع شي بنكه، ما عنده لا compte، عمرو ما فتح شي compte، ما عنده لا كارت bancaire، ما عنده شيكات، ما كيعرف داكشي والو. هو راجل عادي مسكين، داك الفلوس اللي عنده كيديروه بجيبو، وداكشي اللي كيتعامل به بجيبو ارا وهاك، يعني ما عنده حتى علاقة مع هادشي الرقمي ولا، يعني ما عنده، عمرو ما كان عنده شي compte bancaire ولا فتحو، ما عمرو عمرو عمرو. وهكذاك وقبطوه ديك الايام كامله. المهم ملي بداو كيديروا التحريات ديالهم، عفوا كيديروا التحريات ديالهم، لقاو في مدينة تماره وفي الودايه زوج ديال الكونطات مفتوحين ومنهم خارجين ديك الشيكات. من بعد عرف بان كاين واحد الشيك فيه 200 مليون. المهم ما وراوش كاع كاملين الشيكات، داكشي هو اللي يسمع واللي شاف، ولكن كاينين حوايج اخرين. على ما صحابو قالوا ليه، وحصلوا على la carte nationale ديال خويا، الاسم والعنوان يعني كل شيء اللي كتحملو ما عدا الصورة ديال شخص اخر. عاد عرفوا بان ماشي هو، ما كان غيمشي فيها. عاد خرجوا خويا، عاد خرج 8 ايام هما معتقلينه في الكوميساريه، عاد خرجوه. والغريب في الامر هو ان كثير من الناس يعني شكاو، ما وقفوا معاه، ما بينوا ليه حتى واحد غير ديك السيدة اللي قلت عندها agence ديال الباتريات في تماره، ما شاف منهم حتى حد ما بان فيهم. المهم خرج وحمد الله، ما عرفش منين جاتو ديك المصيبة، ولكن المهم الله سبحانه وتعالى بين الحق. تبقاو على خير.